سنسور المناعة بتاعها باظ وجسمها بقى ملطشة. قصة كل الأمراض المناعية عند كل الستات اللي بيزوروني في العيادة. في البداية بتبدأ بحاجة بسيطة جدا، مشكلة في الغدة الدرقية، وتبدأ عقدة على عقدة، نقول لها روحي لدكتور الغدد تاخد الدواء فتتحسن. بعد شوية تلاقي مشكلتها كبرت وبدأت تحس بمشاكل في عظمها وكمان التهابات في المفاصل، فيقولوا لها ده جالك روماتويد. شوية التحاليل تتغير وتبدأ أعراض الذئبة الحمراء. شهرين 3 وتبدأ تقولي أنا عندي اكتئاب وهاخد مضادات اكتئاب، لأنهم قالوا لي إن مشكلتي كبرت وبقى عندي كمان فايبروماليجيا، سلسلة من العقد والأمراض المناعية بتشتكي بيها كل الستات اللي بيقولوا لها روحي لدكتور التغذية. جسمها بيهاجمها طول الوقت والألم بيجي يترسب على المفاصل. لازم نقول لمفاصلها إن اللي بتعمله فيها ده مش في مصلحتها، وعشان تقلل الالتهابات لازم تاخد 7 حاجات وتداوم عليهم لمدة شهر، منهم مضادات للالتهابات في الأكل كتير عشان تمنعي إن جسمك يهاجمك وكل عقدك المناعية تتفك. أول ما السنسور باظ جسمك حس إنه ملطشة وممكن يهاجم أكتر من حاجة، واعتبرهم أعداء خارجية ولازم يدافع عن نفسه ضدهم. قامت الحرب وما سكتتش، مفاصلك تدافع وغدتك تطلع هرمونات وكبدك ينتج انزيمات، وفي الآخر الألم والاكتئاب. قللي الأسباب اللي بتسبب الالتهاب في جسمك عشان ترتاحي وتوقفي الحرب دي. مضادات الالتهاب مش بس في الأدوية، دي ممكن تكون كمان في التغذية. نضيف معلقة حبة البركة كل يوم مع الفطار، معلقة زيت زيتون مع السلطة وفي كل الوجبات اللي بتاكليها. هتوقفي المواد الحافظة والأملاح والمصنعات، وكمان هتنامي عدد ساعات نوم كافية تقلل الكورتيزون من جسمك فالالتهاب يقف. وفجأة تلاقي كل العقد والمشاكل المناعية راحت لما الحرب وقفت وأعلنتي الهدنة مع مفاصلك وكمان مع نفسيتك.